بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم. اليوم عندنا الحصة الثامنة من سلسلة تكوينات في المجال الفلاحي اللي كتهم الماشينيزم أغريكول. اليوم غادي نهضروا على لو ماتيريال دي بونداج et de fertilisation، يعني الماتيريال اللي كنستعملوه في لي بونداج ديال لي زونغري وكذلك في لا فيرتيليزاسيون ديال لي سول ديالنا. دونك بين الماتيريال يوتيليزي في لا فيرتيليزاسيون كاين مجموعة ديال الأنواع، بيناتهم لو ديستريبيتور دونغري بوندولير، كاين لو ديستريبيتور اولا لي بوندور دونغري سونتريفيج، كاينه لوكاليزاتور دونغري، كاينه لوكاليزاتور اونفيسور دونغري اللي تيكون فيهم لو ميكرو غرانولاتور بور للترا لوكاليزاسيون، وكاينه لي بوندور دو فوميي اي دو ليزي. دونك هادو كاملين غادي نشوفوهم واحد بواحد ان شاء الله. دونك هاد الديابو تيبين لنا كيفاش انه هاد لو طرافاي ديال لي بونداج، يعني واحد الطرافاي اللي هو بينيبل ملي كيدار بدي مويان اللي هما تراديسيونيل اولا كيدار مانيولمون، بحال مثلا كما كتشوفوا هذا المسيو هذا اولا الراجل الكبير، يعني كيدير لي بونداج ديال لي زونغري مانيولمون، يعني كيتسمى لي بونداج على فولي. كاينه كذلك كتلاحظوا هاد لا دام حتى هي كتستعمل واحد التقنيه اللي شويه الا بغينا نقولوا شويه مودرن، يعني كتحاول هاد المنابل كدورها مانيولمون باش انه داك لو ديسك كيدور، وهنايا واحد الباك اللي فيه لي زونغري. اون فوا هاد لي زونغري تيهبطوا في هاد الباك وهاد الديسك كيدور كيديستريبيا ولا كيتيباربيا وداك لي زونغري في لا سيرفاس ديال السول ديالنا. كذلك هاد لو مسيو اللي عنده هاد لونجان اللي كيدفعوا بحال الكروسه، وتلقى حتى هو نفس الشيء في واحد الباك اللي كيدير فيه لي زونغري. اون فوا كي افونسي داك الغو كدوار داك لي ديسك، دونك هاد لي زونغري كيدار لي بارتيمون ديالهم في لوسول. دونك هنا في هاد لو ديابو غادي نشوفوا اول اوتي ديال ديستريبيسيون دونغري اللي هو الديستريبيتور دونغري بوندولير اي بورتي، يعني هاد لونجان الي بورتي بار لو تراكتور كما كتلاحظوا هنايا. هاد الباك ديال لو ستوكاج هو فين كنحطوا لي زونغري ديالنا. دونك كان عندنا هاد لو ديسك هذا اللي كيدور، وكاين واحد البغاد فيغ. اون فوا داك هاد لي زونغري كيهبطوا في هاد من هاد القناه هادي، تيهبطوا على هاد الديسك. هاد الديسك تيكون كيدور، وهاد لي بار دو فيغ تيديروا لو طرافاي ديال الديسبيرسيون ديال لي زونغري كما كتلاحظوا هنا في هاد لا فوتو، باش كيدار لي بونداج ديالهم في توت لا سيرفاس. دونك هنا عاوتاني هاد لي فوتو كيبينوا لنا الديستريبيتور اولا لي بوندور دونغري اللي هو سونتريفيج. دونك كما كتلاحظوا هو داك لو ديسك ديال الديستريبيسيون في هاد لا بار دو فيغ، وهنايا لا تريمي فين كيكونوا هاد لي زونغري كيتستوكاو. دونك اون فوا تيهبطوا هاد الديسك كيدور كيدير الديستريبيسيون ديالهم ديال مانيير سيركولير كما كتلاحظوا هنا، يعني هذا كيكون ديال مانيير سيركولير اولا سونتريفيج، يعني كيدير هاد السيركل هادو اللي كيكون كيديستريبي لي زونغري اللي سمعتوا في هاد لا فوتو. دونك هنا عاوتاني واحد الفوتو اللي فيها الشيما ديال لي برينسيبو ديستريبيتور دونغري سوليد. دونك هنا ملي كنهضروا على زونغري ماشي دي زونغري اللي هما ليكين، مي دي زونغري اللي هما سوليد. دونك هنا كاين ديستريبيتور افونت موفون، يعني ملي كتكون كدور هاد الصنطه هادي، يعني زونغري تيكونوا في هاد الباك تيبداو يخرجوا لنا من هاد لي فونت او من هاد الفتحات هادو. كاين ديستريبيسيون اسيت، يعني تيكون الطبيسلات تيدوروا حتى هما تيخرجوا لنا. كاين ديستريبيتور اغري، يعني تيكون بحال الغربال. كاين ديستريبيتور ايليس، يعني هاد لي زيليس كيدوروا كيخرجوا لنا لي زونغري معاهم. كاين ديستريبيتور سونتريفيج اللي هضرنا عليه، يعني كاين هاد الديسك اللي كيدور كيبدا يديستريبي لي زونغري ديالنا كما كتلاحظوا. كاين عاوتاني ان اوتر تيب اللي هو ديستريبيتور اتوبيركول او سيون، يعني بحال تيكون واحد بحال المدفع، وتيكون حتى هو تيمشي يمينا وشمالا وتيدفع لنا داك لي زونغري ديالنا كيديستريبيو كما كتلاحظوا بهذه الطريقه اللي كيبينوا لي فليش ديال الطريقه ديال التوزيع ديالهم. دونك كتلقاو بلي الطريقه ديال التوزيع ديالهم كتختلف من اوتي لاوتي. دونك هنا عندنا لو ديستريبيتور دونغري اللي تيكون يا اما تراكتي اولا تريني، بحال هادو اللي عندهم الروح تيكونوا تريني. هذا اللي تيكون على هذا الشكل هذا تيكون تريني بليتو، وهادو تيكونوا تراكتي يكونوا عندهم الرويد ولا لا تيكون التراكتور هو اللي كيهزو. دونك انا كنهضر ديستريبيتور اولا ايبوندور اللي كيقدر يكون في لافون اولا في لاغيير ديالو تراكتور، اللي كيتستعمل بالنسبه للكومبوست مثلا، بالنسبه للزونغري، بالنسبه للشو اولا الجير. دونك هنا كيدار بسيستيم داتلاج ا 3 بوين اللي كنا هضرنا عليه في الاول. لي بونداج كيكون ديال لا توتاليتي ديال السيرفاس اولا تيكون لوكاليزي. لونترينمون ديالو كيدار باغ بريز دو فورس، وكاين دي زوبسيون اللي تيمشيو معاه بحال لونترينمون هيدروليك اولا بليغو اولا لي رومب غوبليابل. دونك كاين بليزيور موديل على حسب كل فابريكون وكيفاش. وكذلك حتى بالنسبه لي بروديكتور او لي زامبورطاتور ديال الماتريال تيكون على حسب المارشي وهذا ولي كليون شنو كيطلبوا، الفابريكون كيتادابتا وكيعطيك دي موديل على حسب لي بوزوان ديالك، ويقدر يدير لك دي موديفيكاسيون على حسب كيف ما بغيت. دونك هنا عندنا الديستريبيتور لوكاليزي كما كتلاحظوا هنا عنده دي كوندويت اولا هاد لي تويو دو تي سورت انهم بيرميت انه داك لي زونغري كيتحطوا في لا ليني حدا لا كولتور ديالنا. دونك تيكون لوكاليزي كما كتلاحظوا هما دوطر موديل ديال هاد لي لوكاليزاتور دونغري اولا ديستريبيتور لوكاليزي دونغري.
دونك كيما كتلاحظوا هذا الموديل اولا هذا اولا هذا اولا هذا يعني تيكونوا فوق دي تويو تيحطوا لنا لي زونغري جوست اكوتي ديال لا ليني دو بلونطاسيون اولا حتى لا بلونط ديالنا كيما كتلاحظوا هذا اللي في الشيما بالنسبه للشجر دونك كيحطنا لي زونغري اكوتي ديال لي زاربر ديالنا. هنا غادي نلاحظوا في هذه لا فوتو لي ديفيرون تيب ديال لي زورغان دو فورميتور. دونك كيما كتلاحظوا كاين دي زورغان دوفيرتو اللي كيفتحوا لنا الصول باش كتحط مثلا لا غرين ديالنا اولا لي زونغري ديالنا، وكاين هاد لي زورغان هادو اللي تيكونوا اخر وحدين بيرميت انهم كيدار لنا لا فورميتور ديال داك الخط اللي تفتح في الاول باش يغطي لنا لي زونغري ديالنا او لي سومونس ديالنا. دونك كما كتلاحظوا كاين هاد لي زورغان بحال هكا، كاين هذا اللي تيكون ديس ايطوالي، كاين اللي تيكون هادو ديغو مثلا كما كتلاحظوا في هذا الشكل هذا. دونك كاين بليزيور موديل. دونك هنا غادي نشوفوا لوكاليزاتور اون فويسور دونغري avec des microgranulateurs pour l'ultralocalisation. يعني هذا تيكون فيه هاد لي تويو اولا كيتسماو لي ميكروغرانولاتور، يعني كيحطوا لينا لا سومونس ديالنا مع لا غرين جوست يعني في البلاصه اللي بغينا بالضبط اكزاكتومون. يعني داكشي اللي بيان كالكولي داكشي علاش كنهضروا على ليلترا لوكاليزاسيون، يعني كان لوكاليزاسيون او ليلترا لوكاليزاسيون. دونك كاين بليزيور موديل كما قلنا في السوق. هنا في هاد لا فوتو كنشوفوا لي بوندور دو ليزيي اولا دو مارجين، يعني كما كتلاحظوا كاين هذا الريزيرفوار ولا هذا السيترنا. هنا كاين بليزيور تويو ولا كوندويت اللي كيوصلوا لنا هذا الليكيد هذا اللي كاين في السيترن حدا لي لين دو بلونطاسيون ديالنا اولا في لانتخالين، يعني بين لي لين. يعني هنا يا اما ليزي يعني داك الماء اولا البول ديال البهائم بحال هكا اللي تنريكوبيريهم دي باك بار لا سويت باش كنديرهم في السيترن، اولا لي مارجين يعني داك الماء ديال اولا العصاره ديال داك ولا الماء اللي كيخرج لنا من المعاصر ديال زيت الزيت، هذوك هما لي مارجين. دونك المارجين اولا ليزي كنعاودو نستعملوه في لا فيرتيليزاسيون ديال السول ديالنا. دونك هنا هذا النوع ديال لوتي هو اللي كيبيرميت اننا كنديروا داك لي بونداج ديال داك لو ليزي او ديال هذوك لي مارك. هنا واحد الشيما واحد دي فوتو حدا كيبين لنا لي بوندور ديال لو فيمي اللي هو الغبار ديال البهايم الراوت ديالهم اون فوا ناشف و بيان ديكومبوزي. نقدروا ديك الساعات يبونديو في لي تيران ديالنا باش ناسيرو لا فيرتيليزاسيون ديالهم. كيتستعمل هذا في لا فيرتيليزاسيون بيولوجيك الدرجه الاولى هو تيكون طبيعي. دونك هذا لوتي هو اللي كيبيرميت لي بونداج ديال هذا لو فيمي. دونك لي بوندور ا فيمي il permet de répartir régulièrement les effluents d'élevage solide, du compost, de déchets verts et des bouts d'épuration. يعني ديك ستاسيون ديبيوراسيون اللي بهذا ديال الماء اولا اعاده المياه المستعمله ولا تنقيه المياه المستعمله. دونك داك الغايس اللي كيشد لنا في الاخر حتى هو كيكون فيها دي زيليمون مينيرو اللي نقدروا نستعملوهم في الفيرتيليزاسيون. كاين كذلك لو كومبوست ديال لي ديشي فير ديال بقايا النباتات، كاين كذلك لي زيفليون ديال الفال سوليد يعني التراب ديال البهائم. يعني هادو كامل نقدروا نديروا لي بونداج ديالهم بهذا لوتي هذا. دونك لي بوندور دو فيمي اي تراكتي اي تريني بار لا بريز دو بويسونس ولا لا بريز دو فورس du tracteur agricole. Donc ديما التراكتور هو برينسيبال اللي كيجر لنا هاد لي زونجان هادو اللي هما تيكونوا كبارين. دونك لي زوبوندور سون دو تاي فاريابل دو 5 طون دو شارج، يعني كتكون فيهم احجام مختلفه. يعني الشارج ديالهم كيقدروا يهزوا حتى 5 طون. ايتيل ا بليس دو 24 طون، يعني كيقدروا يوصلوا حتى ل 24 طون اللي يقدروا يهزوا لينا بور لي بلو غرو موديل دو مارشي. يعني هادو كيكونوا لي موديلات الكبارين بزاف. لي لارجور دي بونداج vont de 2,5 à plus de 15 mètres pour les modèles équipés de tables d'épondage. بحال دابا هادو هاد لي موديل هادو عندهم هاد لا طابل ديبونداج كما كتلاحظ، يعني هادو يقدروا يوصلوا حتى 15 متر ديال لا لارجور ديبونداج. يعني ديبونداج ديالهم كيقدر يوصل حتى 25 متر. دونك لا لارجور ديك البلاصه اللي كيتحط فيها ولا ديك السيرفاس اللي كيتحط فيها اللي كيديستريبيا فيها داك لونغري، يعني لا لارجور ديالها يقدر يكون بين 2.5 حتى 15 متر على حسب لي موديل ديال هاد الديستريبيوتور هذا. لي بونداج دو فيمي رياليزي بور لي كولتور دو برانتون اللي هما مثلا بحال لو مايس و لو تورنسول. كيتستعمل كذلك في لي كولتور دوطون بحال الكولزا. لي زابور دو فيمي سو فون الوغ على فان ديفير او ديبي دو برانتون، يعني في الاخر ديال فصل الشتاء وفي بدايه فصل الربيع. هذه الوقيته اللي كيدار فيها لي بونداج ديال هاد لو فيمي. كاين كذلك هاد لو شيما حتى هي كتبين لنا عاوتاني هاد لي بوندور دو فيمي، يعني هادو دي موديل مختلفين على حسب كل شركه وشنو عندها. دونك لافونسي دو كونتوني يعني داكشي اللي كيكون فهاد الريزيرفوار هنايا دو لي بوندور سو في بار ان تابي pourvu de chaînes entraînées. يعني هذه الطابي او ديك الطابي اللي كتكون فيها واحد لا شين entraînée de façon hydraulique facilitant la régulation de l'épondage par la prise de force. يعني كدير اما de façon hydraulique او لا par la prise de force. L'élément de répartition du contenu se compose de hérissons verticaux horizontaux. Les hérissons هما هادو اللي تيكونوا هنايا et optionnellement d'une table d'épondage et le broie
اي بون دو فيمي. دونك هادوك لي هيليس هنا كيفرتو لينا داك الكونتوني او ميم طون كياسيريو لي بونداج ديالو. دونك هنا كنكون وصلت لافان ديال لا فيديو، كنتمنى كنتو نال الاعجاب ديالكم واستفدتوا معنا، ولا عندكم شي تساؤل حطوا لينا في الكومونتير. وما تنساوش ديروا الاعجاب بالباج وتابوناو الا كنتم مازال ما تابونيتوش، تفعلوا زر الجرس بيان سير باش توصلوا اليوم الجديد، وبارطاجيو مع اصحابكم مع الاخوان ديالكم باش انه تعم الفائده ونشجعوا المحتوى الحديث. وشكرا، تبارك الله عليكم، المره المقبله ان شاء الله.